انت معاك سلايم؟ ايه؟ انا هوريك بقى، انا معايا ده وانت معاك ده، تيجي نشوف مين اللي يعمل اشكال احسن؟ اه ماشي، انا اوريك. بص بقى الحركه دي، دي حصان صح؟ ماشي، انا هعمل صابع محشي اهو، صابع محشي اهو. كل ده صابع محشي. انا كسبت. لا سيبها، لا انت كده بقى ايه، بتخم. ناصر بيخم عشان يكسب. هعمل ايه بقى، هعمل كفتة صغيره كده. عملت كوره وانت لا، كده انا عامل محشي وكبيبه وبتاع وحاجات من ايه ده، ده ايه ده بقى، ده محشي برضه. بص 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 بص، استنى، اصبر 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 اصبر. انا كسبت وانت لا. ورنا هتعمل ايه، هتعمل شكل ايه، تعمل حصان؟ تيجي نعمل حصان؟ يلا.